السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، خواتاتي اخواني، على سلامتكم. مرحبا بكم في فيديو جديد مع خديجة. اليوم ان شاء الله جبت لكم حانوت ملبوسات الهنات اللي جاي في ميسونيي. ما عندهمش بزاف ملي فتحوا، راني سبق لي وصورت لكم الافتتاح تاع المحل، هاوليك معليش للتذكير فقط باش ندخلوا في الموضوع. شوفوا البنات، راهو جاي في ميسونيي في ال marché تاع ميسونيي قدام vaisselle رضوان. هاي من الجهة هذه وين وريت لكم دركا الباب الفوقانيه تاع السبيطار، هاوليك المحل كما راكم تشوفوا، هاوليك vaisselle رضوان او juste ملاصق معاه، وكاين هذا المرقد العائلي Le Soleil، هذا الشمس هكذا، وهاي ليك الباب الفوقانيه تاع سبيطار مصطفى، ومن هذه الجهة هاي ليك الجنينة تاع ميسوني. donc راهو جاي بين الجنينة والسبيطار تاع مصطفى. البنات ما عندكم وين تروحوا la vidéo، شوفوا les articles الشابين راهم شوية منا، شوية في ال début شوية في la fin. شوفوا كاين الجبب من 80,000 وطلع هكذا، كاين 80,000 تقدروا تعيدوا بهم عادي، كاين 80,000، كاين 100,000، كاين اللي كانوا 150 حبطوا لهم 120، كلشي راه مsoldi. هادو ما les petits caftans الجبيبات تاع البنات، مثلا تحبي تشري ليك وتشري لبنتك كيف كيف، هادو يحسبوا فيهم 100,000 هكذا. هادو ما taille standard قال لكم يلبسوا هكذاك من 8 سنين حتى ل 12 سنة à peu près. معليش روحي، يعني ماهوش بعيدة ميسونيي، تقدري تروحي وتقيسي لبنتك. المهم البنات شوفوا، الا كش ما سمعتوني في الفيديو قلت يديروا التوصيل، فانا برك ما كنتش عارفه يديروا التوصيل للجزائر العاصمة وضواحيها فقط. انا خليت لكم رقم الهاتف او الفوق، خليت لكم la capture نتاع كتبوا برك ملبوسات الهنا، هاولي كان خليتها لكم في ال début تاع la vidéo. هذه يا حباباتي، وقعدوا تشوفوا les modèles. شوفوا كيما هادو ما يهبلوا 250 الف فقط، حبطوا cassaw كاع les prix، حتى تاع اللي كانوا 550 الف و600 الف راهم 350 الف. donc اللي حبت profiter كاين les déshabillés، كاين اقعدوا باش تشوفوا les modèles تاع 100 الف ثاني عندهم تاع العيد. شوفوا انا كنت نصور صدقوني واش باعوا منهم واش باعوا، والسلعه هذاك وين كانوا جابوها بداو يستفهم، جابوا حقا بداو يدخلوا السلعة تاع الربيع والصيف. حباباتي اللي ما تحبش القطيفه وقعدي تشوفي les modèles، كاين ب 100,000، كاين 150,000، كاين des modèles بزاف شابين، وقعدوا تشوفوهم. تهلاو لي في روحتكم، الى الفيديو القادم ان شاء الله، انتظروا الجديد مع خديجة. يقدروا plus tard ما يكونوش هاد les modèles. donc واش شوفوا جبه كيما هديه ما شاء الله، هذه عيادي كيما نقولوا بامتياز، voilà غير 200,000، كاين ب 100,000، كاين ب 150، des modèles ما شاء الله في متناول الجميع. هاوليك باش تشوفوا بعينيكم البنات، ما تقولوش خديجة راهي كذبت علينا ولا. شوفوا لحقت مع السلعة، وصدقوني حباباتي باللي هما راهم مازال ما فرزوش السلعة، مازال ما استفوهاش، ونصها تباع الله يبارك ما شاء الله، tellement que حاجة شابه، جابوا حاجة شابه، حاجة خفيفة، حاجة تاع عيد ما شاء الله، و les prix في متناول الجميع. قلت لكم 150,000 جبيبه تهبل. ها وليك راكم تشوفوا بعينيكم، هاوليك هذا وين راهم يستفوا. ها دوك نضرب لكم دوره خفيفة باش تشوفوا هذيك السلعة اللي صورتها لكم، يعني ما عندهاش بزاف هكذا. هذوك les caftans تاع 550,000 قلت لكم la dernière fois رجعهم كامل كامل، رجعهم 350 هكذا، راهم مازالوا عنده. اللي حبت profiter parce que دوك يبداو ثاني يدخلوا السلعة تاع الربيع والصيف، هاد السلعة ما حش تلقاوها، donc اللي حبت profiter c'est l'occasion ou jamais. En plus هو قريب عليكم، يعني راهو في ميسونيي ما راهوش بعيد، يعني كامل تقدر. بمناسبة الشهر الكريم البنات راهو زاد حبط لكم، شوفوا les prix كانوا حابطين وراهو زاد حبط لكم الاخ عبدو في السومه ديالهم. شوفوا كيما le modèle هذايا اللي مكتوب فيه شانيل، هذا كان 150,000، عاودوا ولوا برك les vidéos اللي من قبل هذايا وتشوفوا بعينيكم باللي كان 150,000 في les vidéos الاخرين، راهو زاد حبط لهم 120. هاد les modèles كامل راهو دايرهم 120,000، هذا وين tout de suite يعني وين حبط لهم. و bien sûr chaque modèle فيه les couleurs وفيه les tailles حتى ال double XL. هادو هما les modèles تاع 250,000 البنات، شوفوا ما شاء الله، هذا تشوفوه قدامكم هاد le modèle غير 250,000. هاكو تشوفوا le solde اللي راهو دايرو، يعني ما شاء الله les prix par rapport للمجموعة محلاتهم راهو داير des prix اليمبيه. شوفوا من تحت كيفاش double cloche، شوفوا شحال عريض من تحت في ال bleu جا روعه، انا عجبني هذا في ال bleu ما شاء الله، اللون كثير حلو. خلاص انا وليت سورية البنات، شوفوا ما شاء الله. هذه زوج رسمات، هذا رسمه فيه نص من الفوق نص من التحت، وهذا رسمه جاي شغل طوب. صحيت. الرشام ماشي كيف كيف. صح. شفتوه كيفاه؟ الرشام chargé شوية. هذا جاي chargé وهذا لا، هذا فيه النص هكذا في الصدر والنص يعني التحتاني وحده. هادو تاع 200 هاوليك demi-manches. شوفوا هذا les manches ديالو كيفاش جايين، هاوليك باينة. bien sûr قلت لكم chaque modèle فيه les couleurs. هاوليك وهذا ثاني، هذا ثاني اليدين ديالو دوك نوريكم، مخدوم ثاني شوية لتحت. Donc على التوصيل البنات، التوصيل يعمل الجزائر العاصمة وضواحيها. هاوليك عندكم الرقم في اعلى الشاشة، تواصلوا معاه، وفي الفيسبوك تاني اللي خليته لكم في اول la vidéo، نخليكم تاني الرابط في صندوق الوصف. Donc تواصلوا معاه الا راكم في الجزائر العاصمة وضواحيها يقدر يوصلكم. الاخرين الله غالب صرا لهم مشاكل في التوصيل فما يقدرش يوصل يعني للولايات الاخرين. هاوليك هادوما تاني 200,000، هادوما حباباتي 250,000. هادوما من الموديل، les modèles الجدد، هادوما ماشي قطيفة، هادوما اللي دخلوا له اليوم. هاوليك غنبداو قلت لكم يدخلوا بشوية في السلعة نتاع الربيع والصيف ان شاء الله. هاي ليك شوفوا هاد ال vert شحال شباب، عنده les épaules dégagées بزاف شباب، هذا تشوفوا قدامكم راه مسطاليه لهنايا في ال vert، من تحت يجي هكذا عريض. شفتوا كيفاش le modèle جاي 250,000 فقط البنات، فقط بزاف بزاف شباب. Bien sûr les couleurs disponibles. هادوما تاني هالموديل هذايا تاني 250,000. هاد les modèles اللي منا تاني هادوما تاني ماشي قطيفة، كنتو بزاف سقسيتوني عليهم خديجة، حبينا حاجة ماشي قطيفة. هاو بداو يدخلوا السلعة ان شاء الله، سلعه تاع العيد صحة ولهنا، ربي يحيينا. هذه هي. Donc هادوما les modèles هادوما اللي كنتو تشوفوا فيهم دوكا كامل 150,000، كامل les couleurs متوفرين. هادوما هاد الموديل تاني تاع ال cache-cœur كيف كيف، هادوما تاني نقص لهم او يحسب فيهم 80,000. Voilà donc حبيت هاد الموديل حاجة في ال simple ما فيها لا عقاش لا والو، يديروا 80,000. وهادوما تاني 80,000. هادوما الجبب واش راهم يتمشاو لهم البنات، باعوا منهم ما شاء الله. دوك نزيد نوري لكم الموديل تاع 100,000 تاني تمشى لهم تاني très très bien، دوك نوريهم لكم، فيه طويل وفيه القصير، دوك نوريه لكم. هادوما les modèles اللي قلت لكم حباباتي تاع 1000 دينار. شوفوا هذا جاي في القصير، ماشي قصير قصير، شوفوا شوية تحت les genoux bien sûr. هاوليك فيه الالوان bien sûr كامل، عنده des couleurs شابين. قرب دوك نقرب لكم تشوفوا القماش ديالو، عنده ثاني في الطويل دوك نوريه لكم لهنا. ها هو القماش ديالو كيفاش جاي، هاوليك normalement راهو باين. Voilà فيهم ثاني شوية مرشمه من تحت، وهذه هكذا السطر، قلت لكم فيهم كامل الالوان، داروا 100,000. هاهم لك les modèles تاع 100,000 حباباتي. شوفوا شحال حلوين، شوفوا هذا الموديل القصير كما راكم تشوفوا كامل 100,000. هاوليك le même modèle في الطويل، enfin le même presque le même modèle. هاوليك هذا في الطويل، وكما راكم تشوفوا الرشمات يتغيروا هكذا. Après chaque رشمه فيها les couleurs ديالها. نقرب لكم شوية هكا باش تشوفوا. هادو في الطويلة le prix يقعد هو que ce soit قصيرة ولا طويلة. ها شفتوا هادو راهم يمشوا لهم ثاني ما شاء الله. شفتوا كيفاش دايرين demi-manches، اللي تحب في الطويلة كاينه واللي تحب في القصير، هادوك اللي وريت لكم قبل. Voilà هادو les shorts ب les bustiers تاعهم كنت وريتهم لكم la dernière fois. هادو ما داروا 80,000، عندهم فيهم les couleurs 80,000. هادي prix كامل تاع ال solde. و les pyjamas راهم زادوا طلعوهم من لهنايا، هام ليك تاع 150,000 3 pièces بال short. هام ليك عندهم ثاني فيهم les couleurs، toujours les tailles يلحقوا ال double XL. Les déshabillés هام ليك مازال عندهم البنات، هام ليك. و je sais pas est-ce que قلت لكم في هذه la vidéo بلي يبيعوا جملة و détail، يعني اللي تحب تشري وتخدم على روحها et tout ثاني c'est possible. هام ليك عندهم فيهم هكذا يبان لكم كامل كيف كيف، بصح كل رشمه وحدها. انا حبطوا لهم 4000 دينار. الا شفيتو هادوما في الفيديو الاولين كانوا يحسبوا فيهم 6000، كانوا يحسبوا فيهم 600,000، راهم نقصوا لهم من 400. فيهم deux pièces bien sûr، la nuisette وهذاك الفوقاني ديالها. حبيت نوري لكم هذا الموديل حباباتي. شوفوا je sais pas est-ce que كنت تسمعوا فيا، هذا الموديل ثاني شباب دخل simple، اللي ما تحبش العقاش وكامل شابين، قطيفة بصح قطيفة خفيفة هكذا باليدين، ويجوا طوال هكا حتى لتحت، عندهم الجيب حلوين vraiment حلوين. هادو ما الا راكو هنا في ال secteur كيما نقولوا ما راكوش بعاد وتقدروا تضربوا دوره، لا راهي مازال ما شرات يتحوس، اضربوا دوره وشوفوهم شابين. Surtout هذه في ال vert genre vert pistache، فيهم هكذا في ال gris هذا اللون هذا والله ما على بالي شنو، المهم حلو ولا الوسمو ديالها. شوفوا كيفاش تجي ثاني بالجيب ديالها هكذا هكذا. ان شاء الله برك يكون يبان لكم مليح. خدكم خديجة بدات تنقص لها الشوفه يا خواتاتي، ادعوا لي بالخير. Voilà هاوليك le modèle هذايا، هاوليك كيما شفتوا راه يدير غير 120,000. هذا ثاني من les modèles جدد 120,000. وحتى لهنايا راهم طلعوا هذا الموديل البنات، هاوليك هذا اللي جاي والله ما على بالي كيفاه يجي هكذا من فوق قطيفة، هذا الفوقاني ديالو. هاوليك le col ديالو carré. ها هو اليدين ديالو كيفاه، ومن تحت يجي ساتان فيه الالوان، les tailles toujours حتى ل double XL. هذا ما يحسبوا فيه 450 الف. شفتوه؟ هادو ما نجوز لكم هكذا دوره خفيفة على les modèles تاع 350 الف اللي قلت لكم. هادو ما كامل كانوا 550، راهم نقصوا لهم 350 الف. اللي حبيت profiter اليوم ماشي كل يوم حباباتي، donc تدخل سلعه الصيف هادو ما كامل يرفدوها. سمحي لي هام لك يا الزينات، هادو كامل تاع 350. ها شوف اللي ما شرتش تشلل عويناتها. شوفوا الله يبارك، وكان تجوا لهنا الحانوت تشوفوا نقول لكم حاجة اللي تشوفوها تقولوا هذه. الله يبارك، هادو ما كامل القفاطن اللي كانوا 550 ولاو 350 الف. هاوليك العرايس اللي يجهزوا حبوا يبروفيتيو، هذه هي la période des soldes اللي الناس يبروفيتيو فيها، تنقصوا على روحتكم. هاوليك هادوما في كل فيديو نهضر عليهم ونعاود. هادوما تاع ال chauve-souris اللي يجيو الوحدة سمينه والوحدة رقيقه، بزاف يعجبني هذا الموديل ما باليش علاه، عندهم فيه كامل الالوان. سمحوا لي برك اذا ما بانوش bien يعني. المهم اللي راهي intéressée تضرب دوره كي تحبط هنايا الميسوني ولا تضرب دوره وتشوف قدامها خير. خديجة اختكم ورات لكم، عطات لكم l'idée، عطات لكم الفكرة، ورات لكم العنوان، وانتم يعني من بعد تعرفوا واش يليق بكم. هذه هي حباباتي، وصلنا الى اخر الفيديو. الا مازال ما راكيش مشتركة في القناة يشرفني بزاف بزاف انك تكوني وحده من العائلة. ما تنساوش ال j'aime الا عجبتكم la vidéo، partage مع خواتاتكم، مع العرايس اللي راهم يجهزوا بلاك يستنفعوا، يدعوا لنا دعوه الخير. هذه هي زوينات. وما تنساوش ضربوا لنا طله في القناة الثانية همسة خديجة 2، وين حندير لكم ان شاء الله مسابقة في هذا شهر رمضان، ورايحين تربحوا فيها، رايحة تربحي ان شاء الله اي قفطان من اختيارك من محلات ملبوسات الاندلس وملبوسات الهنا. هكذا تروحوا لاي حانوت من حوانتهم وتخيروا القفطان اللي يعجبكم من اختياركم. تابعوني في القناة الثانية همسات خديجة 2 في مسابقة رمضان ان شاء الله. سلام سلام.